ناس يعني سمعناك في بليزيور فوا هضرتي على ناس اللي راهم الآن في السجن كخالدة تومي ويوسف يوسفي يعني والجنرال توفيق أيضا. سمعنا باللي فو لي زافي سوتونو يعني ساندتيهم كما نبداو بخالدة تومي مثلا. شوف يعني أنا مرأة كبيرة ونطلب إن شاء الله ربي ما نموتش حتى نشوف خالدة برا ونشوف توفيق برا. شوف نقول غير حاجة على سي توفيق. روح. جرحتني. علاه جرحتني؟ لأن هذا السيد كان مجاهد وتلما شتو ديسخي. شكون اللي على بالو ليك سي ان انسيان مجاهد؟ شكون اللي على بالو باللي ميم لا سيا لو باترون دو لا سيا كتب في كتاب ويقول يعني على سي توفيق que c'était une personne dans ce monde-là de très haut niveau. يعني إنسان اللي كان الجزائر في مصارنو وفدا عمره ماشي غير وقت هكذا في دقيقة هكذاك يرجع خاين ويترمى صعيبة بلاد صعيبة. ونقول لك وشي واضح نقول لك حاجة. la première fois que je l'ai dit publiquement جاي يتصرح الله يرحمه ويوسع عليه. Finalement, qu'est-ce qu'il a fait? Il a fait un coup d'état. Un petit peu. Pour moi, c'est un coup d'état qu'il a fait. Il faut appeler les choses par leur nom. بالنسبة لي جاي صلاح دار انقلاب. بالنسبة لي عشا خدع البلاد وجاب des étrangers alors que dans le dossier qui est au tribunal militaire et au cours du procès, tout ce qui a été dit était faux. Donc, voilà. يعني ما فيهاش شك على الوطنية تاع الجنرال توفيق مثلا، الوطنية تاعو الناسيوناليزم تاعو ما فيهش شك. أنا ce qui me choque c'est qu'on puisse poser cette question. يعني برهان 25 سنة يعني هذه البلاد il faut dire la vérité. Depuis l'indépendance, on a eu des problèmes et tout ça. بصح notre indépendance, notre souveraineté, notre liberté de décision, notre responsabilité حد كيما داروا فرنسا كيما دخلوا روحهم كيما واسعوا كيما d'autres étrangers. شكرا لك زهرة ظريف بيطات. نروح الجزء الثاني نوليو جنرال توفيق اللي هو محمد مدين. دابور حاجة اللي ربما ما كانش بزاف ناس يعرفوا اللي على بالهم. توفيق سي ان انسيان مجاهد تري جون ولد القصبة. وتعرف من كان توفيق هذاك الوقت تو جون وصح مع الطالب عبد الرحمن qui était notre ingénieur et qui faisait les bombes et qui a été exécuté puis la guillotine par les Français. Eh bien, personne ne sait. Toufik est tellement discret. Personne ne sait que ولد القصبة وكان يخدم مع الطالب عبد الرحمن. Alors pour moi, c'est mon frère de combat. Deuxièmement, j'ai été d'abord le monde politique, tout ça. يعني de 62, je l'ai. هضر شويه بالدرجه زهره ظريف بيطات بالدرجه باش المشاهد اكثر سمعوني نسيتي راك بالفرنسي. دونك توفيق ولد القصبه وكان دخل كان مجاهد وكان مع طالب عبد الرحمن. ولا جون جينيراسيون الولادنا صغار يا لو سيرك طالب عبد الرحمن. شكون طالب عبد الرحمن؟ كان
هذاك الوقت بدا يقرا على لونيفرسيتي لا شيمي وبدا يعرف في مانيبيولي، وهو اللي طلع لابوغاتوار دي بومب، وهو اللي كان نوت شيميست. اي بيان توفيق كان مع طالب عبد الرحمن، سي ان انسيان مجاهد، وان انسيان مجاهد اللي قبل تقبل تروح لي بومب وداك الشيء كامل، سي تافيدير تقبل الموت وما يخونش اولا، وثبت باللي عمره ما خان، على جال ويلي كونو يضرب على لا سيكوريتي نتاع لو بيي، وماشي غير على الوطنيه تاعو ما فيهاش شك. كيفاش تقول لا سوفرانتي بالعربيه يقولها انت؟ ما نفرنس انت فاني ماذا حب يقول؟ السياده. السياده، يعطيك الصحه. السياده تاع الجزائر ما قبل وضرب عليها وحضن على البلاد باش ما كانش بلاد سواء الالمان ولا لانجلتير ولا فرنسا تتداخل في الشؤون نتاع بلادنا. ولكن